السلام عليكم، سميتي سلسبيل. هذه اول مشاركه ليا في هذا الجروب ديال My Story is Your Motivation. صراحه عجبني الحال بزاف فاش دخلوني واحد من لي موديراتور اللي دخلني لهذا الجروب. لقيت شباب مغاربه اللي باغيين يزيدوا لقدام، اللي باغيين يحيدوا هذيك الانرجي نيجاتيف من الحياه ديالهم وباغيين يزيدوا لقدام. وقلت لهم علاش ما نبارطاجيش معكم شي حاجه اللي وقعت ليا واللي هي فريمون بوزيتيف. بوتيتر كو غادي نموتيفيكم انكم نتوما ديروا بحالها. سي با ما نقدرش نقول لكم سي كو حياتي او لا قصتي او لا، غير واحد الحاجه اللي وقعت ليا غير هاد السيمانه، وصراحه بدات ليا بزاف الحوايج في دماغي، ولقيت راسي انني ماشي اول خطره غادي نديرها، ديما تنديرها. دوكو اللي وقع ليا تو سامبلومون انه هاد الايامات كان طالع ليا الدم واحد شويه، ماشي هاد الايامات مي بلوتو تقريبا شي شهرين هكا، طالع ليا الدم على انه بغيت نزيد شويه لقدام في ما كارير، ساشون كو انني ماشي ما بين هادوك الناس اللي قراو بالشوماج، لا قريت لقيت كونكور خدمت. جو بونس كو قليل فاش تلقى بحال هاد لي زوكازيون، و بزاف ديال الناس يقول لي انت ما عندكش الحق انك تشكاي بيسكو خدامه وصافي لونطون بايش خدامه وخدمتي وانت صغيره. ما عليناش، ولكن ان سيغتان مومون تتبدا تفكر تتقول بغيت نزيد لقدام، ما بغيتش نبقى في هاد البلاصه اللي انايا فيها دابا. المهم كان طالع ليا الدم كايتها الناس، وتمشي دائما للخدمه ديالي وانا طالع ليا الدم ومخاسمه مع راسي. وريسامون مرضت بان روم رواح اللي هو يا فيغال. الرواح الفيغال هو اللي تيكون الموسكل ديالك بحال مدقدق، بحال عاطيه العصا، بحال اول خطره غادي تلعب السبور ومن موراه تيجيوك لي كورباتور. المهم كان طالع ليا الدم بيان سور، جيت داك النهار الخدمه اي بي ابري بويسكو انا طبيعه العمل ديالي تنخدم في السبيطار. جات عندي واحد السيده قالت لي عافاك بغيت بنتي كدا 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 كدا. ما بغيتش بيان سور نبارطاجي معكم لو سكري بروفيسيونيل ديال الخدمه. دوكو دون فاسون انديريكت نورمالمون فاش تكون اون بيرسون اللي هي نيجاتيف اللي تيكون طالع عليها الدم، وتنهضر على راسي انايا ما بين هذوك الناس اللي تيكونوا طالع عليهم الدم معصبه بزاف، ونقدر نكون قنبله من هذيك الطاقه السلبيه. يعني نقدر نسمم حتى الحياه ديال الناس الاخرين، نقدر نسمم حياتي انا هي الاولى. مي افغي دير لقيت راسي نبان لي انايا ماشي بحال هكاك، ما تنسممش الحياه ديال الناس الاخرين، بالعكس لقيت راسي بلي ملي جات عندي ديك السيده وجات عندي بنتها، بديت تنهضر معاهم دون فاسون او دون مانيير او دون اوتر باش نموتيفيها وباش نطلع عليها المورال وباش نقول لها فوالا راه ماشي بسبب هذا المشكل اللي عندك انه صافي غادي تحبس حياتك، لا بالعكس كاين هادي وكاين هادي وكاين هادي. وسورتو انك ملي تتكمل مع هذاك الشخص في الاول جاي عندك محبط ومقلق، وفي الاخر ديال لا كونسلطاسيون بيان سور تيخرج من عندك ضحك، tu te dis فوالا راه درت شي حاجه، درت ان شونجمون، ساشون كو انايا اصلا طالع ليا الدم وعندي واحد لينيرجي تري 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 نيجاتيف. دازت هذه السيده الاولانيه، من موراها جات عندي واحد السيده الثانيه، من موراها جا عندي واحد السيد، وسيتي لا ميم شوز. بديت تنقول مع راساتي ما كاينلاش الواحد انه الا كان هو مقلق ومعصب او لا مقلقه شي حاجه عنده الحق انه يقلق الناس الاخرين او لا يتعصب على الناس الاخرين او لا كي قلت لكم قبيله يسمم الحياه ديال الناس الاخرين. وبديت تنقول مع راساتي هاني واخا مقلقه، واخا طالع عليا الدم، واخا عارفه راسي بلي جو سوي تري تري نيجاتيف ريسامون، مي ان ميم طون جو سوي بوزيتيف انفير لوتر. يعني داك الشخص الاخر انايا ايجابيه معاه، تنعطي ليه شي حاجه اللي غادي تفرحو، في الاخر تيبتسم تيضحك، يعني قنعتي داك الشخص واقتنع بهدرتك وخرج من عندك فرحان. وصراحه بقيت تنفكر مع راساتي، تنقول مع راساتي صافي لونطون كو نتيا دابا مقلقه وطالع ليك الدم وما عرفت شنو، مي افغي دير مع لي جون مع لونتوراج ديالك تو دون اون انرجي بوزيتيف. وهادشي اللي خصنا نديرو نورمالمون فاش تنكونوا مقلقين، فاش تنكونوا معصبين، سي دوني دو لينيرجي بوزيتيف ا لوتر.
quelles que soient les conditions. Même إلا كان البوس ديالك خايب، même إلا كان الماناجر ديالك خايب، même إلا كانوا les collègues ديالك خايبين، mais c'est juste un simple sourire والله غير ابتسامة ça change tout. والله حتى فيا سي كو ميم تنكون معصبه، ميم تنكون مقلقه، ميم تيكون طالع ليا الدم، مي غير تنتلاقى بشي حد تنبتسم اوتوماتيكمون. سي كو هذيك الابتسامه بحال تنقول لكم السلام عليكم تو سامبلومون، ولات عندي اوتوماتيك. تنتلاقى بالواحد بونجور السلام عليكم على حساب بون لا بيرسون اللي غادي نتلاقى معاها. اي سي سا هادشي اللي بغيت نبارطاجي معاكم، حيت لو فيت باش تتبتسم اولا تتقول للشخص السلام عليكم كي دايره سيدي اولا كي دايره لاله لاباس عليك، عاد من بعد تطلب منها او تطلب منه داكشي اللي بغيتي، سا فاسيليت بوكو خصوصا مع الناس المغاربه. انك تمشي لعنده تطلب منه شي حاجه وهو يطلع عليه الدم، وخصوصا في الاداره المغربيه ما غاديش يقضيها لك، يقدر يقول لك ماشي اليوم حتى الغدا حتى البعدو. اللهم ملي تمشي لعند شي حد واخا انت يطلع عليك الدم وهو يعرف يطلع عليه الدم، غادي تمشي لعنده او تمشي عندها تقول لها السلام عليكم كي دايره لاله لاباس عليك صحه مزيانه الامور هانيه عافاك. واش ممكن جو الجور والله دائما هذه تنديرها الا تيتقضى لكم الغرض سور بلاص، زعما سي با تنتفلى عليكم. لا جربوها ابتداء من غدا، اول واحد العساس ديال السيكتور، من بعد سيروا عند مول البيسري وجربوها معاه. دابا تشوفوا ما تخرجوش من داك البيسري اولا ما تفرقوش على العساس، تيبدا يضحك والله تيبدا يضحك. اي دونك ça fait plaisir، سي ما بروميير فيديو اللي غادي نلوح في هاد لو جروب، ونتمنى انه يعجبكم. سلامه.